خوتي، سلامي لكم، تحياتي لكم. الناس اللي سقساو على عمي سليمان، خونا سليمان مازال في الحياة. شيخ سليمان، واش راك؟ واش راك عمي صالح؟ إيه، عمي سليمان وانت عمي صالح. عمي. واش راك خويا سليمان؟ لاباس. عاش من شافك. والله الحمد لله. الناس طيبه، مزاك طيب اخويا. الله يبارك فيك. كاين بزاف قالوا لي بلغنا سلام لخونا سليمان. هيا سلم عليهم. كيف الاحوال هنا؟ كيف راهي فانسبيري؟ كيف؟ والله لاباس، الله يبارك. واش تبدل هنا؟ واش ما تبدلش؟ ودي كلشي تبدل. قول لي صح، قول لي صح. والله كلشي. راحوا الناس طيبين هذوك؟ راحوا الناس طيبين. ها؟ مازال الخير، مازال الخير هكذا. والله على الراحة. خويا سليمان ربي يهديه ان شاء الله ويحنى القلوب. الجزائري، احنا الجزائريين بين قوسين. خويا سليمان هذا هو محل تاع الجزائر. خويا الجزائر قديمه، الله يبارك. خونا سليمان اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش صراحه، اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش ياكل. 20 سنة هنايا. ها؟ 28 سنة. الله يبارك. البارح على بالك، على بالي كنا جيران يا اخي. من ناحية ال corner. كانت الله يبارك، ما زالت الايام، زالت الايام. خويا سليمان، الناس يسقسوا على سليمان، واش تقول لهم؟ فيك الله يهنيك. المهم حنا واش نقولوا لهم؟ نقول رانا بخير وعلى خير وتهلاو في الجزائر وشكروا وتخاواو بزاف. والموت تدي. نعم، الموت هي تدي، الموت هي تدي. على بالك عمي علي سبحان الله، شفت ربي يرحمه، شوف راحوا بزاف. يا سعد كيف على الخير. علي هنايا 30 سنة قاعد معنا. ياك صح صالح. خويا سليمان ربي يحفظك، تهلا لي في روحك. كما هي مازالت يا خويا رخيص الحال، خوتنا سليمان قايم بالواجب، ما يتبدل والو، خاصة فيها غير كرانطيطه. غير كرانطيطه. ورا الهواري هذاك اللي كان يدير كرانطيطه هذاك ورا. حنا نعاودوا نديروه، حنا جبناه حنا نديروه. ربي يحفظكم يا خويا، الله يبارك، تهلا لي في روحك. الله يهنيك، مع السلامة. صح سليمان خويا. درت اسعارك تاع 5 pound، الله يبارك. مازال تاع الناس اللي ما عندهمش، الناس كذا هكذا مرقاز مرقاز، الله يبارك. وحتى الانجليز راهم يجوا لهنا وعندنا مشتركين بزاف، حتى لواحد المليون واقيلا هكذا. الله يبارك، الله يبارك، ربي يبقي السر. راهم يجوا ياكلوا معروفين، surtout تلعب ارسنال. يا خويا ربي يبارك لكم ان شاء الله. مرقاز وراه كلش 5 pound، ياك 5 pound كلش، 5 pound كلش. ها ربي يبقي السر يا خويا. الله يبارك فيك يا خويا، الله يوفق خويا سليمان. الله يحفظك، كلش رخيص من بكري يا سليمان، بكري. ربي يوفقك يا سليمان. السلام عليكم.